واحد تو كي يجيني يقول لي شبيك ما تاخذ جنسيه؟ باش ناخذ جنسية وكل العلم هذاك ودي كيفاش ما عاشوش اللحظة نتاع ال drapeau اللي كي يهز drapeau بالرسمي، l'Angleterre بحذاك ولا الارجنتين في جنبك وتونس رقم واحد، ما عاشوهاش. جدك تحكي؟ بالرسمي. راهو فما عباد تشك يا فراس والله. مش تشك. والله لدرجة ما عادش فما العباد واحد شنو معناها رافض انت الجنسية الايطالية خاطر؟ Déjà رفضت حتى en direct في 2013 في Dimanche حنبال en direct، رفضت الجنسية من 2013 وهو عندي ايطاليا. وريتهم برشا حاجات ووريتهم les messages كيفاش يجيوني، وجا فقدت لي اوراقي السنة على خاطر عندي في الكوستاليو نتاع راكوزي كيما نقولوا، هذا اقليم، فهمت؟ رئيس الاقليم قال لي كيفاش تقول ايطاليا لا انت؟ قلت له كيفاش انا نقول ايطاليا لا؟ معناتها انا عندي drapeau وعندي بلادي وعندي احساس لداخل، ما نجمش اني معناتها نسيب. بالحق ما باللي مش نحكي لك ما تنجمش تحسها كما نحسها انا ولا كما حاسها عصام في وسط جمهور في بلاد البر وتهز علم تونس. ان شاء الله حتى بطوله ما نعرفش نتاع اربعة من الناس، geste، نشوف ال geste الشاب شو عمل، هز drapeau. اقسم بالله كان نحكي لك كيفاش دبرت drapeau في مالطا لا صدقت. مشيت لبرا سرقت دربوات، ما يعلقوا دربوات الكل نتاع العالم الكل، سرقت drapeau تونس ودخلت بيه معناتها باش جبت drapeau باش كنت باش نلعب. صح.